حبيبتي، مفيش حد في الدنيا قدر يحتويني اكتر منك. انا عارف ان انتي وامي مش بتطيقوا بعض. اصحى يا عماد، اصحى اصحى يا واد، بالذات كل يوم الصبح بدري. حتى اخويا الرخم دايما بيغلس علينا كل ما يشوفنا سوا. اصحى فوق، ما تفوق، ما تصحى بقى يا عماد، اصحى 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 يا اخويا، يلا اصحى، يلا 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 يلا. اخر مره لما سبتك ورحت الشغل اتمرمطت كتير، ما يكونش واحدة حنينة زيك. عشان كده قررت اني مش هيهمني حد تاني، ومن هنا ورايح هاخدك معايا في كل حتة. علاقتنا هعلنها للناس كلها، وعمري ما هسيبك تاني حتى لو الناس كلها حاولوا يفرقوا ما بيننا.